السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن سلالة أوميكرون. هذه السلالة اللي ظهرت في جنوب أفريقيا، وأدت إلى أن منظمة الصحة العالمية تصنفها على أن هي مثيرة للقلق. إحنا النهاردة هنوضح بعض المعلومات عن هذه السلالة الجديدة. اولا، هذه السلالة لازم نسأل ايه هي مدى خطورة هذه السلالة، وهل هي اكثر قدرة على الانتشار من السلالات السابقة ولا لا، وهل هي اكثر خطورة في الاعراض من السلالات السابقة، وهل هي هذه السلالة بتستجيب للأدوية، وهل اللقاحات فعالة ضدها ولا لا. كل الأسئلة دي هنجاوب عليها. كمان هنجاوب هل الوسائل بتاعة تشخيصها هي نفس الوسائل بتاعة تشخيص الكورونا العادية ولا لا. أيضا بالنسبة للعدوى مرة أخرى، يعني لو شخص جاله عدوى كورونا هل ممكن ياخد عدوى من سلالة أوميكرون ولا لا. كل الأسئلة دي بتجول في ذهن المواطن وعايز يعرف إجابة عنها. احنا هنستقي معلوماتنا من منظمة الصحة العالمية، وفي نفس الوقت هنستقي معلوماتنا من الخبرات بتاعة الأطباء اللي بيعالجوا حالات أوميكرون في جنوب أفريقيا. طيب، بالنسبة للحالات بوجه عام، الحالات تعتبر قليلة جدا، يعني حوالي 100 حالة أو 120 حالة في جنوب أفريقيا، وحوالين العالم كله حوالي 50-60 حالة فقط لا غير. لكن احنا شايفين ان في حالة من الذعر والهلع على مستوى العالم كله بخصوص هذه السلالة الجديدة. طبعا احنا عارفين ان هذه السلالة الجديدة ظهرت في حالة من حالات الاتش اي في، والحالة دي خدوا منها العينات يوم 9 نوفمبر 2021، وتم الإعلان عن سلالة أوميكرون يوم 24 نوفمبر 2021. الحالة طبعا اللي هم خدوا منها العينة كانت حالة اتش اي في، وده يمكن عمل نوع من انواع الحيرة والارتباك. هل المتحورات الجديدة ديت لها تأثير خطير، او تزامن، او في ربط ما بين حالات الاتش اي في وما بين السلالة الجديدة ولا لا. طبعا زيها زي اي سلالة هي بتبقى موجودة في كل الحالات اللي مش متطعمة، ومش شرط تكون حالة اتش اي في، لان طبعا احنا شفنا ان سلالة اوميكرون موجودة في ناس عاديين جدا جدا، مش شرط حالة اتش اي في. طيب، بالنسبة لسلالة اوميكرون، منظمة الصحة العالمية بتقول بالنسبة لسرعة الانتشار لسه حتى الآن لم يتبين هذا الموضوع، لكن المعلومات اللي جات لنا من جنوب أفريقيا إن هذه السلالة سريعة الانتشار، وبتأثر أكتر على الأطفال والشباب، وفي نفس الوقت هي أعراضها خفيفة أو بسيطة. لكن منظمة الصحة العالمية بتقول والله لسه برضك بالنسبة للأعراض بتاعتها لسه ما نقدرش نحكم ان هي خفيفة، ولسه مش عارفين اذا كان على لما تنتشر هذه السلالة على مستوى العالم ويتم دراستها دراسة مستوفية هنقدر نعرف بالظبط اذا كانت فعلا سريعة الانتشار ولا لا، وهل فعلا الأعراض بتاعتها خفيفة أو متوسطة ولا لا. طيب، بالنسبة للأطباء في جنوب أفريقيا قالوا إن هي الأعراض بتاعتها غير تقليدية، وإن هي زي ما قلت لكم بتظهر في الأطفال والشباب، وقالوا إن الأعراض بتاعتها عبارة عن إن الإنسان يشعر بإرهاق شديد، وفي نفس الوقت سرعة في ضربات القلب، وارتفاع في درجة الحرارة، وكحة جافة. طبعا هذه الأعراض تعتبر ما هياش مميزة قوي، وما نقدرش نفرقها قوي
عن اي اعراض زي انفلونزا او حتى عن كورونا العادية بتاعتنا. بالنسبة للعلاجات، منظمة الصحة العالمية قالت ان الحالات الشديدة الكورتيكوسترويد بيجيب نتيجة معاها، وايضا المركبات اللي بتحتوي على الانترلوكين 6 ريسبتور بلوكر بيجيب نتيجة معاها. حتى مع حالات الجديدة اللي هي السلالة الجديدة اوميكرون بيجيب نتيجة معاها. لكن حتى الآن لم يتبين بالنسبة للأدوية الجديدة اللي ظهرت وبتعالج حالات كورونا، لسه لم يتبين إذا كانت بتأثر على سلالة أوميكرون ولا لا. طيب بالنسبة للفحص، هل الفحص بتاع كورونا العادي ينطبق أيضا على سلالة أوميكرون ولا لا؟ بالنسبة للبي سي آر، البي سي آر بيعرف يشخص سلالة أوميكرون، وأيضا بنقدر نعرف أيضا التسلسل الجيني بتاعها. لكن بالنسبة للاختبارات السريعة اللي هي الرابيد انتيجين تيست دي ما بنقدرش نعرف بالظبط هل دي سلالة أوميكرون ولا لا. إذا ما بنعتمدش عليها قوي في تشخيص سلالة أوميكرون. طيب بالنسبة للتسمية بتاعتها، التسمية بتاعتها احنا قلنا ان دي اسمها سلالة أوميكرون، اللي هي ان احنا بنسميها بي بوينت 1.1 529. طيب بالنسبة ليه هي مثيرة للقلق؟ احنا عارفين طبعا ان في بعض السلالات زي ألفا وبيتا وجاما ودلتا دول كانوا مثيرين للقلق، وتم تصنيف ايضا سلالة اوميكرون على انها مثيرة للقلق، لان هي اساسا الطفرات فيها كتيرة مختلفة عن السلالات السابقة، وبالتالي احنا متوقعين ان هذه السلالة تتهرب من الادوية المعالجة لكورونا، وتتهرب من اللقاحات المتوفرة حاليا. ولذلك أعلنت بعض الشركات زي فايزر وموديرنا وجونسون إن هي هتدي جرعات تعزيزية. هذه الجرعات هيتم تصنيعها علشان تتطابق مع السلالة الجديدة أوميكرون، على أساس إن احنا دي تتغلب وتعمل نوع من أنواع المناعة للسلالة الجديدة. ده معناها ان اللقاحات المتوفرة حاليا ممكن ما تكونش فعالة بطريقة جيدة ضد هذه السلالة الجديدة، وده اللي بيفسر القلق العالمي، وان في بعض الدول عملت اغلاق جزئي او اغلاق كلي. ده طبعا بتوصية من منظمة الصحة العالمية، على اساس ان ممكن تكون هذه السلالة يعني اللقاحات غير فعالة بطريقة جيدة أمام هذه السلالة. وطبعا العالم كله بيتخوف أن تنتشر هذه السلالة وتحل محل دلتا. احنا عارفين طبعا أن سلالة دلتا دلوقتي مسيطرة على العالم سيطرة كاملة، أكتر من حوالي نقول 99% من الحالات في أوروبا من هذه السلالة. ايضا بالنسبة للتطعيم، احنا عارفين طبعا ان بالنسبة لفايزر تم اختباره على الاطفال اقل من 18 سنة، واحنا شايفين ان هذه السلالة بتنتشر في سن الاطفال اكتر والشباب اكتر، وبالتالي بعض الدول ابتدت تهتم بان هي تدي الاطفال في المدارس جرعات من لقاح فايزر للحماية من المتحورات الجديدة ومنها اوميكرون. ولو ان احنا لسه لغاية دلوقتي مش عارفين هل اللقاح فايزر المتوفر حاليا هيقدر يعمل فاعلية ضد اوميكرون ولا لا. حتى الان هذه المعلومة لسه سابقة لأوانها، لسه مش عارفين. طيب بالنسبة لمصر أعلنت إن هي هتطعم من سن 12 سنة ل 15 سنة بلقاح فايزر. طبعا ده بيلفت النظر لحاجة مهمة جدا. إذا كانت هذه السلالة الجديدة لسه مش معروف درجة انتشارها وقوته قد إيه، ومش معروف إذا كانت أعراضها شديدة ولا لأ،
وأيضا مش معروف إذا كانت اللقاح فعال ضدها ولا لا. حتى الآن منظمة الصحة العالمية متحفظة في هذه المعلومات. ايضا بالنسبه للعلاجات بتاعتها، ايضا قالت ان بالنسبه العلاج اللي احنا كنا بنعالج بيه كورونا العاديه، في بعض الادويه فشلت في حالات السلاله الجديده اوميكرون. ليه؟ لان الطفرات بتاعتها كتيره عن الكورونا العاديه وعن سلاله دلتا. وبالتالي احنا بننصح بالآتي: اولا مهم جدا ان احنا ايضا ناخد اللقاح حتى لو هيحمينا بطريقه جزئيه. مهم جدا ان احنا نبقى حريصين على التباعد الاجتماعي ولبس الكمامه وغسيل الايدي بصفه مستمره للوقايه من المتحورات الجديده لوباء كورونا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.